ايه هم جان ابن كويظم الخايس، يسع يجينا واحد من اولادي الخايسين. ادري بيك على يا سالفة جايين، انت جايين على سالفة سمير ما؟ ليش مزوجين سمير؟ وانت شلك دخل؟ انت فجر قضيتها بالسايب. شاولي فلوس خلاها ابوي. اخوك سموري قضاها يشتغل، ما مثلك سايب دايح. شنو فرقي عنه؟ انا مو ابنك الكبير ذبتني. سمير قضى عمره يشتغل وياي. انا ما علي، هسه اريدكم تزوجوني. روح لك ويضم الخايس ابو النسوان، قضاها بس يدور نسوان خايس. نفس ابوك انت، ما بيك خير، ابد ما يصير براسك خير يا خايس. اعلسوه. يا ابوي ولك شنو هاي؟ الدنيا قامت ترقص. هذا منو؟ ها شلونك كريدوس؟ سمعتك تريد تتزوج. انت مو تزوجت؟ اقلب على صفحة. انا اشتغلت يلا تزوجت. انت ايش سويت؟ كذابين، هاي فلوس خلال اياهن ابوي تزوجت بيهن. ها؟ انت وهاي الخايسة. كريدوس انت ظليت سايب ويا ابوك. قلت لك ظل ويا امه احسن لك، ما ظليت. انت السبب يا خايس. اصلا هو ابوي من مات قال زوجي سمير قبل كريدوس، لان كريدوس كان واحد شايب من تاخذه، يقول حتى شعر ما عنده. انا احلى منك اصلا كل شيء. انت شعر ما عنده. ادري شو صار لك 10 سنين تدور بنات، ولا وحده اخذتك ولا وحده رضت بيك. اصلا يا تجيك تشرد من وجهك هذا، ابد ما حد تاخذك. قوة هي يعني. النوب مرتي زحفت علي بالحنه ورضيت لك. يعني بعد هسه شو تريد؟ يعني شو اسوي لك بعد اني؟ انت ما حد تريدك، انت شهرة ما عندك قوة هي. وهسه انت هاد علينا وراح اشوفك ذول اولادي يشوفوك منو ابوهم. انا ابوهم السبع. ويلا انقلع لو تتعارك. ولكم ازوج على عنادكم، لو ما شي يصير. اريد مرة، اريد مرة. كل خرا وليك من نجيب لك فلوس؟ روح هالحكي احكي لهم. اعلسوه. تعال يمي، ولكم اليوم اسوي بكم حركات، حركات الخروف. تعالوا تعال تعال تعال. قلت لكم اليوم اتزوج، يعني اليوم اتزوج، يعني شو تسوون؟ تعالوا لو تجيبون جيش علي. انا قلت لكم اليوم اريد اتزوج، ابوي صرت كبير ضاع شبابي. لا تعضوا لك. ولك سمير ذولا اولادك كلاب لو شنو؟ شو ذولا يعضون؟ ولك كريدوس اليوم نزينك صفر. ولكم انا من شعر حتى زينون صفر. تعال تعال ولك بس لا تعض، مو عندك ديل ليش تعض؟ كلب ابن الكلب. تعال يمي تعال يلا. ولكم ما تخلونا اتزوج، شو خلصكم اليوم؟ تعالوا اليوم اسويكم وذر، حركة الجرو. تعالوا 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 خلنا نبزكم. تعالوا ولك سمير انزل اللي بك حاط اولادك ملختهم وتملخ. شنو ما تموتون؟ ولك هاي بشهرين هالكثر فرخيت، شنو السالفة؟ حركة المنشار. تعال يمي. ابويا هذا ما خلى بينا يريد يتزوج من لخنة ملخ. هاك انت روح. ما دبرتوها يا خايسين؟ اخروا اخروا ما بيكم حظ. علسة. كريدوس قلت لك اليوم ما تتزوج يعني ما تتزوج. اتزوج يعني اتزوج، شو تسوون؟ تعالوا. مو قلت لكم لا تعضون؟ اخروا. حركة المنشار. تعالوا تعالوا. حركة الجر المجلوب. عضهم ولك. ولك لا تعض. ولكم شنو شلاب؟ ولك سمير اليوم اسويك زلاطة. تعال هاك. صوب يا مغص. حركة الجرو. تعال يمي. حركة الشلاليق السريعة. تعال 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 اليوم القطكم واحد واحد. ولك سمير اليوم اللي قلت لك تعال. ولك ما تموت كأنك عجل. هيو لا تعضون. ولكم شلون بيكم شلاب؟ سمير مفرخ شلاب ولك. دي موت انت هم الموت. ها سمير تضرب اخوك الكبير، شنو هاي السالفة؟ ولك كريدوس اليوم ما تتزوج يعني ما تتزوج. تعال. اتزوج وغصبا عليكم، شو تقدرون تسوون؟ تعالوا. وكمان كريدوس اكو واحد يقدر لي؟ ولكم عضوا هذا الكلب عضوه. ايه خوش مربي لك جراوته. تعال يمي تعال. شو بصح فراخ ذولا كلهم؟ ولك كريدوس طقت روحي منك، تعال كأنك حي ام سليمان، تعال تعال. ولك سمير الخايس. ولك انا خايس، تعال يمي. يمي شنو هذا ثور؟ تعال تعال تعال. ولك تهجم على اخوك الكبير؟ تعال يمي، ولك اليوم اللي فشلك قدام اولادك. تعال، هذا ابوكم الخايس. تعالوا تعال يا خايس، اعك بوجهك. ولك تقتلني قدام اولادي، تعال. هسه ظلينا بس انا وياك، شو تسوي هسه؟ تعال ولك مسوي روحك قوي انت، ولك عن اخوك الكبير تحكي علي. اخ ولك لا تضرب، ولك لا تضرب اخوك الكبير، ولك اخ بوي نبت بظهري. اخ طبت بخلفيتي. حركة الشلاليق. تعال ولك حليمة الخايسة، قاعد تضحكين مو؟ اخوان قاعد يتعاركون بيناتهم وانت تضحكين يا خايسة. تعال يما انا اعلمك، بس خلنا نكمل من هذا الخايس. نفسك على ولك تربايتك. تحكي على ام حليمة. اخ يعني ما تزوجوني مو؟ يما هذا أكو الخايس ولك. ما عليك، لا تخافين منه. تعال ولك يما، انت شنو مسوي روحك سبي وانا كان اخوك الكبير؟ هاك جيب هاي انزعها حطها بداية. تعال هاك هاي حركة البوكس، جيب هاي الثانية وهسه ياها القوي. تعال تعال ولك تعال. هدني. اخ فلش ظهر الخايس. شو تعال خلنا نفك بحجارة كأنك جريدي. ولك وصل ولك تعال تلزم. ويريد يلزمني. اخ ولك اخ تعال، هاك هاي، هاك هاي تضربني مو ولك؟ هاك هاي، هاك بعد ولك، ولك. صرت سريع مو؟ إيه، لا ظل، لا ظل تركض على حسب انك تعال. هب، هب، هب. إيه، جرو. ولك عقب. غير يقعد ابو حجاره. تعال تعارك بديك. قلت لك تعال. ما تتزوج يعني ما تتزوج. اتزوج وغصبا عليك. تعال. ولك شو تعال يمي، انت من تاخذك حتى شعر ما عندك. تعال تعال. وانت شو لك دخل؟ مرتي من ما عندها شعر. تعال تعال، انا مرتي من زينها صلعه، اخليها نفسي. ولك لا تعصر، ولك لا تعصر، لا تعصر. ولك موتتني، ايش بيك ما تنكمش؟ ولك لا. تعال ولك. ولك لا تخنقني ولك، لك واحد يخنق اخوك كبير. تعال يا ولك تعال. اخ بويا، لك شلون بك لا تظل ترميني على خلفيتي. ولك اليوم اقلبك. تعال يا ولك جريذي بالري مش روح. اخ يا ابن العجلة، لك اليوم ايام شي خلصك مني اليوم. ولك سمير تريد تطيح اخوك الكبير مو؟ دور قفلي ولك. ولك ها تعال. ولك ها ولك عود تقام مو؟ تعال. وهاي شلونك خويا؟ ما زوجني مو؟ ما زوجوني مو؟ ما زوجوني مو؟ وكم قلت لكم يوم اتزوج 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 على عنادك يا خايس، يا خايس انت وحليمة الخايسة. اخ هاك هذا اللي ما يخليني اتزوج. شوف شو يصير بي. دخلنا نروح الحليمة، اريد اشوفها شلون ما تزوجني. انا عن مكيجيتك ولك.